السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد المسمنات على شكل حويتات على شكل حويتات كيجيو زوينين معمرين بالخضره والطون والفرomاج. اللي بغى يزيد الفرomاج يقدر يزيدو، انا حتى الاخر وغادي نزيدو، واللي بغى يستغنى عليه ممكن انه يستغنى عليه. وحتى بالنسبه للطون تقدروا تعوضوه بالكفته بلادان باي حاجه بغيتوها. غادي نبديو ان شاء الله بالمقادير اللي غادي نحتاجو فيهم. درنا هنا فلفله حمراء وفلفله خضراء ونص فلفله صفراء كانت عندي في الثلاجه، قطعناهم هكذا. 3 ديال الوريقات تاع سيدنا موسى. عندنا هنا واحد زروديه ولا جزره كبيره محكوكه في ديك الحكاكه رقيقه، وزوج ديال القرعات صغار حتى هما محكوكين في الحكاكه الصغيره. بالنسبه للتوابل غادي نحتاجو الملح، فلفل حمر والبزار، شويه قزبر ومعدنوس، هذا الزيتون مقطع، وزوج ديال البواطات نتاع الطون ديال الزيت. وغادي نحتاجو البصله اللي انايا راني شحرتها بعدا من قبل، غير بصله درت لها غير الزيت، مازال ما درت لهاش القوام، يعني بصله مشحره هي الاول كتاخذ لنا شويه ديال الوقت. درتها في المقله كبيره لان غادي نزيدو عليها هذا الشيء هذا، غادي نزيدو عليها يعني هاد المقادير كامله غادي نزيدوها هنايا في المقله. بسم الله. نديرو حتى ورق سيدنا موسى، غادي نزيدو كلشي دروك خضره وحده هكذا صافي. غادي نزيدو هاد التوابل اللي عندنا، نزيدو شويه ديال الزيت، غير شويه ديال الزيت نزيدوها صافي، ونديروهم في المقله حتى يتشحروا لنا مزيان، ما يبقاش يعني كاع الماء، ما تبقى لنا حتى قطره ديال الماء، يعني يتشحروا وتبقى غير ديك الزويته. وبالنسبه لهاد المقادير غادي نخليوهم حتى البلاتي ان شاء الله. ودرك من بعد ما شحرنا الخضره اللي كانت عندنا، شحرناها مزيان، غادي نحيدو ورقه سيدنا موسى، غادي نحيدوها، لقنا غير البنه من بعد نحيدوها، درنا 3 غادي نحيدوهم صافي هكذا. وغادي نزيدو الطون بالزيت اللي حنا نقصنا له شويه ديال الزيت، صفيناه شويه من الزيت، درنا 2. نديرو داك القزبر ومعدنوس، وغادي نزيدو شويه ديال الزيتون، غادي نخليو شي حبات اللي نزينو بهم بحال هكا، نديرو غير شويه زيتون وهذاك نحتفظوا به صافي. غادي نخلطوا هذا الخليط، هاد الخضره مع هاد الطون وكلشي. اللي بغى يضيف في هاد المرحله الفرomاج غابي يقدر يضيفو، واللي بغى يدير نتاع الكاري يعني حتى يكون يصاوب، يعني حتى يكون يعمر ديك المسمنات عاد يزيد داك الكاري يدير، يعني كل وحده يدير فيها وحده. واللي بغى يدير يعني داك المربع ولا المثلث حتى هو يقدر يديرو. المهم غادي حنا نخليو هاد الحشوه هكا خلطناها، غادي نخليوها تبرد، نخليوها جانبا ونفوتو باش نديرو ان شاء الله العجينه اللي غادي نخدموا بها. غادي نحتاجو فيه العجين 500 غرام نتاع الفرينه، معلقه كبيره مع مرش ديال الخميره تاع العجين، معلقه صغيره ديال سنيده، معلقه صغيره ديال الخل، عندنا فرماجه هنايا، 2 ديال الخمارات حمر وزن يعني 8 غرام في الوحده، 16 غرام بجوجهم، واحد طريف ديال الزبده يعني معلقه كبيره اللي غادي ندوبوها، والماء دافي باش غادي نجمعوا العجينه، والملح يمكن ما قلتهاش، والملح اللي غادي حتى هي نزيدوها. وغادي نفوتوا ان شاء الله للطريقه ديال التحضير. بسم الله. غادي نديروا السكر وغادي نديروا هنا الخميره، غادي نديروا هذيك الفرماجه هنايا، معلقه صغيره ديال الخل، معلقه غير صغيره هذيك الزبده اللي ذوبناها هي حتى هي غادي نديروها، نديروا الملح، نحاولوا نديروا كميه ديال الملح وما نكثروش بزاف او ميم طون لان الحشوه راها مالحه.
غادي نديرو دوك جوج تاع الخمارات، يعني نديرو المقادير كلشي خطره وحده ونديرو الماء دافي ونعجنو وندبكو صافي. رحنا درنا كلشي، درك غادي نزيدو الماء دافي بسم الله. غادي نزيدو غير بلاتي بلاتي حنا نجمعو كلشي العجين. غنخلطو كلشي وحنا نزيدو في الماء دافي غير بشويه حتى تجمع لنا كامله. العجينه خصها تجي يعني بحال العجينه ديال المسمن تماما، يعني ما كتكون قاصحه ما كتكون عاود مطلوقه بزاف، كتكون بين وبين، يعني عجينه متوسطه كتوصلنا القوام اللي بغينا بحال هكذا. يعني ما خصهاش تتلصق بزاف في اليدين. انا غادي نزيد لها غير واحد المعلقه ديال الدقيق، بانت لي شويه كتلصق، نزيدو معلقه ولا شي شويه ماشي بزاف، بحال هكذا غير شي شويه. غادي نخلط، انا باغي نخلط بيدي عاد ندير في الروبو يعني باش نعرف نتحكم في العجينه كي دايره. صافي درك راها مخيره العجينه، نديروها في الروبو تندلك مزيان مزيان ونغطيوها ترتاح شويه ونرجعوا معكم ان شاء الله. صافي دروك هي العجينه راه عندنا رطبه وزوينه ومدلوكه مزيان، خليناها ارتاحت غير شي شويه. دروك غادي نديرو الكويرات بسم الله. نتوما ديروا الكويرات على حسب اللي بغيتو، شويه صغار كبار داكشي اللي بغيتو. انا غادي نديرهم على هذا الحجم هكذا شويه صغار، غادي نقطعهم كاملين يعني بنفس العبار هكا كيجيو زوينين للكوتي، سورتو في هذا البرد. الاطفال كيجيو من المدرسه يعني كيجيو جيعانين كيبغيو شي حاجه اللي تشبع مزيان، يعني هادو كيجيو زوينين صافي. ومن بعد غادي نبقاو نجمعوا بحال هكذا. بعد ما كملت العجينه كامله خرجت لي 16 قطعه. درك نجيب يعني صينيه ولا بلاطو، غادي ندهنو بشويه ديال الزيت هكذا، ندهنوه بالزيت هكا. غادي نديرو فيه هاد المسنات بحال هكذا، غادي نسدفوهم وغادي نزيدو لهم من الفوق الزيت، يعني نغطيوهم بالزيت من الفوق هكا. غادي نحطوهم كاملين بحال هكذا وغادي نزيدو نمروهم في الزيت كاملين هكا. غادي نقلبوهم لان راني كثرت شويه الزيت في الصينيه بحال هكا. نديرو لهم يعني نديروهم من جوج جهات بحال هكا صايي هكا. وغادي نغطيوهم بالفيلم اليمونطير وغادي نخليوهم يرتاحوا لنا مزيان، يعني واحد نص ساعه ولا تقريبا يرتاحوا لنا. ومن بعد ان شاء الله غادي نرجعوا معكم بعد ما ارتاحوا لنا مزيان. غادي نزيدو بسم الله، غادي ناخذ وحده، غادي ندهنو هنايا بالزيت. الزبده حنا سخناها لان الجو راه الحال بارد، باش الا جبدت لنا نوليو نسخنوها بعدا غير في الكاسرونه، خليوها غير تما بسم الله. غادي بعدا نحلو هذه بالزيت، كتجي رطبه وزوينه كتعطي الطعم العجينه. نديروها هكذا بالزيت، يعني ما غاديش نديروها كبيره بزاف، يعني ما غاديش نورقوها بزاف غير هكذا. وغادي نجيبو الزبده سخونه نديرو في الوسط هكذا صافي ونغلقو عليها
دوك غادي نديرو الزبده منا ونوليو عاوتاني نبلعوها شاك فوا. نديرو الزبده باش تجينا مورقه، نديرو على شكل مسيمنه هكذا. نديرو لها الزبده ونخليوهم هنا جانبا. غادي نزيد معكم واحده اخرى حتى نكملوا يعني الكميه كامله اللي عندنا. بحال هكذا نحلو في الاول غير بالزيت، من بعد عاد نديرو الزبده. تحل غير هكا بهذا الشكل. صافي درك غادي نبلعو وحنا نزيدو في الزبده هكا حتى نكمل انا الكميه كامله اللي عندي. ودرك من بعد ما يعني سالينا الكميه كامله كملناها، غادي نجيبو الاولى. غادي نحاولوا نحلوها، نديروا لها شويه ديال الزبده باش تحل، نديروا لها الزيت بعدا بحال هكذا نحلوها. يعني بهذا الشكل هذا مربع، نبرصوها شويه مليح، نزيدوا لها الزبده من الداخل هكذا. وغادي نجيبوا الحشوه، واحد المعلقه كبيره تاع الحشو بحال هكذا نديروه. وبالنسبه للفرomاج تقدروا ديروه يعني ديروا بحال هذا، تجيبوا مثلثات وديروه هكذا، يعني ديروا وحده في كل وحده ديروا فرماجه تقطعوها هكا بحال هكذا قطع. وغادي تجيبوا هذا القنت تلصقوه مع هذا وتبقاو تقرصوا في هذا الجناب بحال هكذا. تجيبوا هذا هنا يعني غير تضغطوا عليه وصافي بحال هكذا، غير تزيروا عليه بحال هكذا. وتجيبوا الجهه الاخرى حتى هي لا ميم شوز هكذا، تبقاو تضغطوا وتزيروا. نجيو لهنا وغادي تلويو هذا كيجي بحال هكذا، يعني كيجي الشكل بحال هكذا. هنا تبقاو تلويوه باش ما تحللكمش، هي حتى الا تحلت ما عليهاش كيجي المنظر تاعها زوين. صافي هكا غادي تجيبوا الزيتون مقطع وديروا هكا ديك العوينه تاع بحال هكذا. وهذا غادي يكون الفم تكون هذا الشكل ديال الحويته غادي تكون عندنا. غادي نديروها في الصني. غادي نديرو معكم واحده اخرى هي نحلوها في الاول بالزيت هكذا. الا جينا شحال ما ارتاحت لنا كتجي مزيانه، خصها ترتاح هكا. ومن بعد غادي نديرو عاود الزبده. الزبده هي اللي كتهشش العجينه كتجي مرقه وزوينه. غادي نديرو واحد المعلقه تاع الحشوه، يعني انا كبرتهم شويه يجيو شويه كبار زوينين. درك غادي نديرو بالفرomاج كاغي، اللي بغى يدير هذا الفرomاج هو كيجي زوين. غادي نوريكم بحال هكذا. غادي نديروه على زوج بحال هكا، وغادي نحطوه فوقها بحال هكذا، نحطوه فوق الحشوه. وغادي نبقاو نجمعو يعني من الوسط. غادي ناخذوا هذا الوسط مع الوسط نشدوه ونبقاو نزيرو. حنا غادي وحنا كنزيرو هكا الجنابات هكذا. نجيبو الجنب الاخر هكا نقرب باش تشوفوا الجنب الاخر عاوتاني. نبقاو غاديين معاه نجروا العجينه عندنا ونبقاو نزيرو بحال هكذا. صافي غادي تاخذ لنا يعني هذا الشكل هذا بحال هكذا. نحاولوا نديرو هنايا يعني ديك العين بحال هكذا، ضغطوا نزيروا عليها شويه. شوفوا الشكل اللي عطاتنا بحال هكذا. الفرماج ديروا اللي بغيتو، يعني اللي كان متوفر لكم تقدروا ديروه. وغادي نديروهم في الصني كاملين. غادي نكمل انا الكميه.
صافي دوك من بعد ما كملنا الحويتات كاع ديالنا غادي نضربوا غير واحد البيضه وغادي ندهنوهم وندخلوهم مباشره للفران اللي يكون سخون. يعني نديروهم غير بشكل عشوائي راهم كيجيو زوينين، كيجيو مقرمشين. صافي بعد ما نكملوهم كاملين مدين غادي ندخلوهم للفران حتى يتحمروا لنا من تحت ومن الفوق، وغادي نجبدوهم ونرجعوا معكم ان شاء الله. الشكل النهائي ديال الحويتات اللي صاوبناهم بالخضره والفرomاج كيجيو زوينين ومشهيين، كيجيو مقرمشين. غادي نقسموا معكم وحده باش تشوفوا كيفاش يجي للداخل. تقرميشه كتجي زوينه، نقسموا معكم شوفوا كيجيو من الداخل كيجيو مورقين، لاباط كتجي رقيقه وزوينه كما راكم تشوفوا بحال لاباط فويتي. كيجيو رائعين وزوينين. نتمنوا انكم تجربوا الوصفه وديروا لنا لايك وديروا كومونتير زوين، والى فيديو قادم.